بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اجوف کے گردانوں کو شروع کرنے سے پہلے صحیح کے ابواب ہو گئے، تو اس کے بعد اجوف کے ابواب ہم پڑھیں گے۔ تو اجوف کے گردانوں کو شروع کرنے سے پہلے ان کے کچھ ایک دو چار جو اہم قوانین ہیں وہ ہم پڑھتے ہیں۔ پہلا قانون ہے کالا با کا قانون۔ اس قانون کا اصل مقصد کیا ہے کہ ہم پڑھتے ہیں کالا۔ اجوف کہتے کس کو ہے؟ کہ جس کے عین کلمے میں حرف علت ہو۔ اگر حرف علت واو ہو تو اجواف واوی کہتے ہیں، اگر حرف علت یا ہو تو اجواف یائی کہتے ہیں۔ تو ہم پڑھتے ہیں، اس کی مثال کالا ہے اور با ہے۔ اب کیسے پتہ چلے گا کہ کالا اجواف ہے؟ کیونکہ اس میں تو الف ہے، اور با اجواف یائی ہے، اس میں تو الف ہے، یا تو ہے ہی نہیں اور نہ واو ہے۔ تو اس کو معلوم کرنے کے لیے اور اس کی حقیقت تک پہنچنے کے لیے یہ قوانین ہوتے ہیں۔ تو اجوف کا پہلا قانون ہے کالا با کا قانون۔ کالا با کا بنیادی قانون کیا ہے کہ ہر واو اور یا متحرک ما قبل مفتوح کو الف سے تبدیل کیا جائے گا۔ کسی بھی کلمہ میں واو اور یا متحرک ہو، یعنی اس پر کوئی حرکت ہو، اور اس کا ما قبل مفتوح ہو، فتحہ ہو، تو اس کو الف سے تبدیل کیا جائے گا۔ جیسے قوالا سے قالا، قالا اصل میں کیا تھا حمزہ؟ قوالا۔ تو قوالا سے قالا کیوں بنا؟ کیونکہ واو متحرک ہے اور اس سے ما قبل فتحہ ہے، تو واو کا الف سے تبدیل کیا، قالا ہو گیا۔ اور بایا سے با، بایا سے با کیوں بنا؟ کیونکہ یا ما قبل یا متحرک ہے اور اس سے پہلے فتحہ ہے، تو یا کو الف سے تبدیل کیا تو بایا سے با بن گیا۔ اور اسی طرح خافا اور کانا اور قامو سالت اور کالو، تو یہ سارے قرآنی مثالیں بھی دی گئی ہے۔ باقی اس کی جو شرائط ہے وہ اتنا اہم نہیں ہے۔ تو یہ بنیادی طور پر کالا اصل میں کیا تھا؟ قاوالا۔ با اصل میں کیا تھا؟ بایا۔ اس میں ایک اور قانون ہے قلنا اور تلنا کا قانون۔ ہر واو غیر مکسور جو اجوف کے ثلاثی مجرد کے ماضی معلوم میں الف ہو کر گر جائے تو اس ماضی کے فا کلمے کو حرکت ضمہ دیا جائے گا وجوباً، بشرط یہ کہ اس کا مضارع معلوم مکسور نہ ہو۔ جیسے قولنا سے قلنا اور طولنا سے تلنا۔ تو اصل میں یہ قلنا اور تلنا اصل میں قولنا اور طولنا تھے، لیکن اصول یہ ہے کہ ہر واو غیر مکسور واو ہو اور اس پر کسرہ نہ ہو بلکہ فتحہ یا ضمہ ہو۔ جب ثلاثی مجرد کے ماضی معلوم میں الف ہو کر گر جائے، جیسے قولنا سے قالنا، تو اس ماضی کے فا کلمے کو حرکت ضمہ دیا جائے گا وجوباً۔ تو قلنا اصل میں قولنا تھا، وہ متحرک ما قبل مفتوح، وہ کیا ہوا؟ تو قالنا ہوا۔ تو پھر الف کو التقاء ساکنین کی وجہ سے گرا دیا، قلنا ہوا، اور فا کلمے کو ضمہ دیا اس قانون کی وجہ سے۔ اور اسی طرح طولنا اصل میں تلنا، تلنا اصل میں طولنا تھا، وہ متحرک ما قبل مفتوح تو طالنا ہو گیا، پھر الف التقاء ساکنین کی وجہ سے گر گیا، طلنا ہو گیا، پھر فا کلمے کو ضمہ دیا اس قانون کی وجہ سے تو تلنا ہو گیا۔ اسی طرح خفنا بیانہ کا بھی ہے، پہلے والے میں قلنا اور تلنا میں ضمہ دیا گیا ہے اور خفنا بیانہ میں کسرہ دیا گیا ہے۔ تو ہر وہ مکسور اور یا مطلقاً، چاہے مکسور ہو یا مفتوح ہو یا مضموم ہو، جو اجوف کے ثلاثی مجرد کے ماضی معلوم میں الف ہو کر گر جائے تو اس کے ماضی کے فا کلمے کو حرکت کسرہ دیا جائے گا۔ جیسے خوفنا سے خفنا، بیعنا سے بیعنا۔
ساتھ قرآنی مثالیں بھی میں نے دی ہے کہ خفنا، خفتو، طیبنا، کل تم، میتنا، اور ما جئنا، وغیرہ وغیرہ. تو یہ باتیں ہمیشہ یاد رکھیں. اور آگے ہے یقولو یا بیعو. یقولو، یہ نصر ینصر سے ہے، اصل میں یک بولوتا. اور یبیعو یضربو سے ہے، اصل میں یضربوتا یبیعو. تو یہ کیسے یقولو اور یبیعو ہو گیا؟ یقولو یبیعو کیسے بنا؟ تو اس کا بھی قاعدہ ہے کہ ہر واو اور یا جو اجوف کے فعل حقیقی یا حکمی اور ناقص کے تفعیلینہ میں واقع نہ ہو، تو اس واو اور یا کی حرکت نقل کر کے مقبل کو دینا واجب ہے. جیسے یقولو سے یقولو، اور یبیعو سے یبیعو. تو یہ اس کی مثال ہے. یقولو اصل میں کیا تھا حمزہ؟ یقول، ہاں، تو کیسے یقولو ہو گیا؟ فَإِذَا بَرَزُوا واو کی حرکت کو نقل کر کے ما قبل کو دے دیا. من عندك بيت بيت جی، تو طائفة منهم غير یہ کس قانون کی وجہ تقول سے؟ غير الذي تقول والله يكتب ما اسی قانون کی وجہ ينفقون سے دیا جس قانون کو ہم پڑھ رہے ہیں. ٹھیک ہے. فأعرض عنهم اور یبیعوں توكل کو بھی على اسی قانون کی وجہ سے دیا جو جس قانون وكيلا کو ہم پڑھ رہے ہیں. فلا یہ ساتھی کو کہے ذرا يحزنهم آرام سے پڑھے تھوڑا سا. اگلا قانون یقال و یباع کا قانون ہے کہ ہر واو جو ایسے مصدر کے عین کلمے میں واقع ہو جس کے فعل میں واو سالم نہ ہو، یا ایسی جمع کے عین کلمے میں واقع ہو جس کے واحد میں واو سالم نہ ہو، یا واحد میں واو ساکن ہو اور جمع میں الف سے پہلے ہو اور اس کا ما قبل مکسور ہو، تو اس واو کو یا سے تبدیل کیا جائے گا وجوباً، بشرط یہ کہ اس کا لام کلمہ معلل نہ ہو. جیسے قوام سے قیام، قوال سے قیال، حواد سے حیاد. اور اس کی مثال الصیام، الجیاد، دیار، اور ثیاب، ریاح وغیرہ، یہ مثال اس کی موجود ہے. تو یہ خاص قوانین تھے اس کے. تو ہم اجوف کی گردانیں شروع کر دیتے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے، اللہ کی مہربانی سے. اجوف کا پہلا باب ہے قال یقول. کسی ساتھی کو اگر یاد ہے تو سنانا شروع کر دے. قال يقول قال يقول قولا فهو قائل وقيل يقال قولا فذاك مقول ما قال ما قيل لم يقل لم يقال لا يقول لا يقال لن يقول لن يقال لا يقولن لا يقالن لا يقولن لا يقالن الأمر منه قل لتقل لي يقل لي يقل قولن لتقالن قل ليقولن لتقل. ليقالن قولن قل، لتقل مولوی صاحب، قل قل لتقل. قل لتقل ليقل ليقل قولن لتقالن ليقولن ليقالن قولن لتقالن ليقولن ليقالن قولن لتقالن ليقولن ليقالن والنهي عنه لا تقل لا تقل لا يقول لا يقال لا تقولن لا تقالن لا يقولن لا يقالن لا تقولن لا تقالن لا يقولن لا يقالن والظرف منه مقول مقولان مقابل ومقيبل مقال، والعادة من الصغرى مقول مقول، مقبل مقال، مقال، مقال مقال، مقالان مقالن. مقابل مقال مقالان مقابل ومقيبل والعادة من الصغرى مقول مقول مقولان مقابل ومقيبل والأرض من الصغرى مقبلة مقبلتان مقابل ومقيبلة والأرض من الكبرى مقوال مقوالان مقابل ومقيبل وأفعل تفضيل المذكر منه أقول أقول وأقولان أقولون أقابل وقيبل والمؤنث منه قولا قوليان قوليات قوال وقويلا. جی. جی، آگے اس کے ماضی مضارع وغیرہ شروع کر دیں. الماضي مثبت معلوم
قالوا قالت قالت قلنا قلت قلت ما قلتم قلت قلت ما قلتن قلت قلنا. فعل ماضي مثبت مجهول. قيل قيلت قيل إذا قلنا قلت ما قلتم قلت ما قلتن قلت قلنا. فعل ماضي منفي معلوم. ما قالوا ما قالت ما قلنا ما قلت ما قلت وما قلت ما قلت ما قلت وما قلتن ما قلت ما قلنا. فعل ماضي منفي مجهول. ما قيلوا ما قيلت ما قيل ما قلنا ما قلت ما قلت ما قلت ما قلت ما قلت ما قلتن ما قلت ما قلنا. فعل ماں کے مضارع ساتھ مثبت نہ معلوم. پڑھے، بس فعل مضارع شروع کر لیں. يقولان يقولون تقولان يقولن تقولون تقولن نقول. فعل مضارع مثبت مجهول. يقالان يقالون تقالان يقلن تقالين أقال نقال. فعل نفي جاد نفي جاد بلم معلوم. لم يقولا لم يقول لم تقل لم تقولا لم يقلن لم تقل لم تقولا لم تقولوا لم تقل لم تقولا لم تقول لم تقلن لم أقل لم نقل. نفي جاد بلم مجهول. لم يقال لم يقال لم تقل لم تقال لم يقلن لم تقل لم تقال لم تقال لم تقال لم تقال لم تقلن لم أقل لم نقل. آه، لا. نفي تأكيد بلن معلوم. نفي تأكيد بلن ظرف المستقبل معلوم. لن يقول لن تقول لن تقول لن يقولن لن تقول لن تقول لن تقول لن تقول لن تقول لن تقولن لن أقول لن نقول. مجهول. لن يقال لن يقال لن تقال لن تقال لن يقلن لن تقال لن تقال لن تقال لن تقال لن تقال لن تقلن لن أقال لن نقال. لام تاكيد بارون تاكيد ثقيلة ظرف المستقبل معلوم. لا يقولان لا يقولون لا تقولن لا تقولان لا يقولنان لا تقولن لا تقولان لا تقولن لا تقولن لا تقولان لا تقولنان لا أقولن لنكونن. مجهول. لا يقالن لا يقالان لا يقالن لا تقالن لا تقالان لا يقالنان لا تقالن لا تقالان لا تقالن لا تقالن لا تقالان لا تقالنان لا أقالن لا نقالن. لام تأكيد بان تأكيد خفيفة در في المستقبل معلوم. لا يقولن لا يقولن لا تقولن لا تقولن لا تقولن لا تقولن لا أقولن لا نقولن. مجهول. لا يقالن لا يقالن لا تقالن لا تقالن لا تقالن لا تقالن لا أقالن لا لقانا. الأمر منه. أمر هذا المعلوم. قل قولا قولوا قولي قولا قلنا. أمر حاضر مجهول. أمر حاضر مجهول. آه، قل لتقول ليقول لتقال لتقالنا. أمر غائب معلوم. ليقول لتقول ليقول لنقل. ومجهول. ليقال لتقال ليقلن لأقل لنقل. أمر حاضر معلوم بان تاكي ثقيلة. قولن قلنان. ومجهول. لتقالن أمر غائب معلوم بان تاكي ثقيلة. لا يقولن لا تقولن لا تقولان لا يقولنان لا أقولن لنقولن. وأمر حاضر. أمر غائب مجهول بان تاكي ثقيلة. لا يقالن لا يقالن لا تقالن لا تقالان لا يقلنان لا يقالن لنقالن. أمر هذا المعلوم بانون تأكيد خفيفة. قولن مجهول. لتقالن. أمر غائب معلوم بانون تأكيد خفيفة. لتقولن لنقولن. ومجهول. لتقالن لأقالن. آه نهي. لا تقول لا تقول لا تقلن. مجهول. لا تقال لا تقلن. نهي غائب مجهول. نهي غائب معلوم. لا يقول لا تقول لا يقول لا أقول لا نقول لا أقول لا نقول. ومجهول. لا يقال لا يقال لا تقل لا تقال لا يقلن لا أقل لا لقل. نهي هذا المعلوم بان تقي ثقيلة. لا تقولون لا تقولنان. ومجهول. لا تقالن لا تقالون لا تقالين لا تقالن لا تقلنان. النهي غائب معلوم بان تقي خفيفة ثقيلة. لا تقولن لا يقولنان لا أقولن لا نقولن. ومجهول. لا يقالن لا تقالن لا تقالن لا يقلنان لا أقالن لا لقالن. نهي هذا المعلوم بان تقي خفيفة.
لا تقولن ومجهول لا تقالن نہیں غائب معلوم عنہ تقی خفیفہ لا يقولن لا تقولن لا أقولن لا نقولن ومجهول لا يقالن لا تقالن لا أقالن لا نقالن الأمر اسم ظرف مقال مقالان مقابل ومقيبل اسم فاعل قائل قائلان قائلون قائل قائلان قائلون قالة قعال قول قول قولاء قولان قيال قول قابلة قابلتان قابلات قوائل قول قويبل قويبلة اسم مفعول مقول مقولان مقولون مقولة مقولتان مقولات مقابل مقیل مقیلۃ یہ تین صیغہ بھی ہے نا اس میں مفعول میں جب لمبا پڑھنا ہے. جی صحیح جی قال یقول کے بعد یہ قال یقول کا یہ نصر ینصر باب سے سنایا. اب باع یبیع سنا دے ضرب یضرب سے. باع یبیع سے کوئی اور ساتھی ہمت کرے. کلیم اللہ. جی صحیح. بسم اللہ الرحمن الرحیم. باع یبیع بیعا فهو ذرا تیز تیز پڑھنا ہے بے شک ہے. ادھر سے پڑھ لیں کتاب سے جیسے کیسے بھی. بسم الله الرحمن الرحيم. باع يبيع بيعا فهو باع وبيع يباع بيعا فذاك مبيع. ما باع ما بيع لم يبيع لم يباع لا يبيع لا يباع لن يبيع لن يباع لا يبيعن لا يباعن لا يبيعن لا يباعن. الأمر من بيع لتباع ليبيع ليباع بيعن لتباعن ليبيعن ليباعن بيعا لتباعن ليبيعن ليباعن. والنهي أن لا تبيع لا تباع لا يبيع لا يباع لا تبيعن لا تباعن لا يبيعن لا يباعن لا تبيعن لا تباعن لا يبيعن لا يباعن. والظرف والظرف من مبيع مبيعان مباي ومبي. والآلة منهم مبيع ومبيعان مباي ومبي مبيعة مبيعتان مباي ومبيعة مبيع ومبيعان مباي ومبي ومبيعة. أفل تفسير المذكر منه أبي وأبيان يبيعون أباي وأبي. وللمؤنث منه بوعي بوعيان بوعيات بوعة بوع بوعة. وبوعيا. فعل تعجب من بوعة. وللمؤنث من بوعة بوعيان بوعيات بويع بويع وبييع. وبييعة. فعل تعجب من بويع وبييعة. فعل تعجب من ما أبيع هو أبيع به وبايع يا بايعت. في الماضي معروف. باع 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 باعوا باعت باعت باعنا باع. بيعنا. بيعنا بيت بيعنا بيت بيتما بيتم بيت بيتما بيتنا بيت بينا. اسم مجهول بيع باع بيع بيعا بيعوا بيعت بيعتا بيعنا بيت بيتما بيتم بيت بيتما بيتنا بيت بينا. في المضارع مسلم معروف. باع يبيع يبيع يبيعان يبيعون تبيع تبيعان يبيعن تبيع تبيعان تبيعون تبيعين تبيعان تبيعن أبيع نبيع. اسم مجهول يباع يباعان يباعون تباع تباعان يباعن تباع تباعان تباعون تباعين تباعان تباعن أباع نباع. لم يبيع لم يبيع لم يبيع لم تبيع لم تبيع لم يبيعن لم تبيع لم تبيع لم تبيع لم تبيع لم تبيع لم تبيعن لم أبيع لم نبيع. لم يباع لم يباع لم يباع لم تباع لم تباع لم يباعن لم تباع لم تباع لم تباع لم تباع لم تباعن لم أباع لم نباع. لن يبيع لن يبيع لن يبيع لن تبيع لن تبيع لن يبيعن لن تبيع لن تبيع لن تبيع لن تبيع لن تبيع لن تبيعن لن أبيع لن نبيع. لن يباع لن يباع لن يباع لن تباع لن تباع لن يباع لن تباع لن تباع لن تباع لن تباعي لن تباع لن تباعن لن أباع لن نباع.
لا يبيعن لا يبيعان لا يبيعن لتبيعن لتبيعن لا يبيعنان لتبيعن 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 لتبيعنان لا يبيعن لنبيعن لا يباعن لا يباعن لا يباعن لتباعن لتباعن لا يباعنان لتباعن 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 لتباعنان لا أباعن لنباعن لا يبيعن لا يبيعن لتبيعن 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 لا أبيعن لا نبيعن لا يباعن لا يباعن لتباعن لا تباعن لتباعن لتباعن لا أباعن لنباعن بيع بيعا بيعوا بيعي بيعا بيعنا لتباع لتباعا لتباعوا لتباعي لتباعا لتباعنا ليبيع ليبيع ليبيعوا لتبيع لتبيع ليبيعنا لأبي لنبي ليباع ليباعا ليباعوا لتباع لتباعا ليباعنا لأباع لنباع بيعن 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 بيعان بيعنان لتباعن لتباعنان ليبيعن لتبيعن ليبيعنان لأبيعن لنبيعن ليباعن ليباعنان لنباعنان بيعن بيئن تباعن ليبيعن ليباعن لا تبيع لا تبيع إيه لا تبيعي لا تبيع لا تبعنا لا تباع لا تباع لا تباع لا تباعي لا تباع لا تبعنا لا يبيع لا يبيع لا يبيع لا تبيع لا تبيع لا يبيعنا لا أبيع لا نبيع لا يباع لا يباع لا يباع لا تباع لا تباع لا يباعنا لا أباع لا نباع لا تبيعن لا تبيعن لا تبيعن لا تبيعن لا تبيعن لا تبيعنان لا تباعن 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 لا تباعنان لا يبيعن لا يبيعان لا يبيعن لا تبيعن لا تبيعن لا يبيعنان لا أبيعن لا نبيعن لا يباعن لا يباعن لا يباعن لا تباعن لا تباعن لا يباعنان لا أباعن لا نباعن لا تبيعن لا تبيعن لا تبيعن لا تباعن لا تباعن لا تباعن لا يبيعن لا يبيعن لا تبيعن لا أبيعن لا نبيعن لا يباعن لا يباعن لا تباعن لا أباعن لا نباعن اسم فاعل باع يبيع بين فوق باع باع بايعان بايعون باعية باعيتان بايعة. بايعات اسم بايعة. بايعة بايعتان بايعات بايعات اسم مفعول مبي مبيعان مبيعون مبيعة مبيعتان مبيعات یہ لے بابا استاد جی یہ سنا دیے جی، اقام یقیم والاقامہ تو مصدر سے سنا ہے. حمزہ بھائی آپ سنا دیں. جی استاد جی. أقام يقيم إقامة فهو مقيم، وأقيم يقام إقامة فذاك مقام. ما قام ما أقيم لم يقم لم يقام. لا يقيم لا يقام لن يقيم لن يقام. لا يقيمن لا يقامن لا يقيمن لا يقامن. الأمر منه. أقم لتقم ليقم ليقام. أقيمن لتقامن ليقيمن ليقامن. أقيما لتقامن ليقيمن ليقامن ليقيما ليقاما. والنهي أنه لا تقم لا تقم لا يقم لا يقم لا تقيمن لا تقامن لا يقيمن لا يقامن لا تقيمن لا تقامن لا يقيمن لا يقامن. والظرف منه مقيم مقيمان مقيم مقيمان مقيمات. فعل ماضي مثبت معلوم. أقيم أقام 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 أقامت أقامت أقمنا أقمت أقمت ما أقمت ما أقمت أقمت ما أقمتن أقمت أقمنا. مجهول. أقيم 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 أقيمت أقيمت أقيمنا أقيمت أقيمت ما أقيمتم أقيمت أقيمت ما أقيمتن أقيمت أقيمنا. بالمضارع مثبت معلوم. يقيم يقيمان يقيمون تقيم تقيمان يقيمن تقيم تقيمان تقيمون تقيمين تقيمان تقيمن أقيم نقيم. ومجهول. يقام يقامان يقامون تقام تقامان يقامن تقام تقامان تقامون تقامين تقامان تقامن أقام نقام. فيلم نفي بلا معلوم. إيه. لم يقم لم يقيم لم يقيم لم تقم لم تقيم لم يقم لم تقم لم تقيم لم تقيم لم تقيم لم تقيم لم تقيم لم تقمن لم أقم لم نقم.
المجهول لم يقم لم يقام لم يقام لم تقم لم تقام لم يقمن لم تقم لم تقام لم تقام لم تقام لم تقام لم تقم لم أقم لم نقم. لام في لن نفي جهاد بلا نفي جهاد بلا نفي التأكيد بلن ظرف المستقبل معلوم. لن يقيم لن يقيم لن يقام لن يقيم لن يقيم لن يقيم لن تقيم لن يقيم لن يقيم لن تقيم لن تقيم لن تقيم لن تقيم لن تقيم لن تقيم لن أقيم لن نقيم. مجهول لن يقيم لن يقام لن يقام لن يقام لن تقام لن تقام لن يقمن لن تقام لن تقام لن تقام لن تقام لن تقام لن يقمن لن تقمن لن أقام لن نقام. لم تأكل بان تأكل ساكن ظرف المستقبل معلوم. لا يقيمن لا يقيمان لا يقيمون لا تقيمن لا تقيمان لا يقيمنان لا تقيمن لا تقيمان لا تقيمون لا تقيمن لا تقيمان لا تقيم لا تقيمنان لا أقيمن لا نقيمن. ومجهول لا يقامن لا يقامان لا يقامن لا تقامن لا تقامن لا يقامنان لا تقامن لا تقامن لا تقامن لا تقامن لا تقامن لا تقامنان لا أقامن لا نقامن. لام تأكل بان تأكل ساكن ظرف خفيفة ظرف المستقبل معلوم. لا يقيمن لا يقيمون لا تقيمن لا تقيمن لا تقيمون لا تقيمن لا أقيمن لا نقيمن. ومجهول لا يقامن لا يقامن لا تقامن لا تقامن لا أقامن لا نقامن. أمر هذا المعلوم. أقيم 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 أقيمنا. ومجهول لتقام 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 لتقامنا. أمر غائب معلوم. ليقيم ليقام ليقام ليقيم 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 لتقيم لتقيم ليقيمنا لأقيم لنقيم. ومجهول ليقام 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 لتقام لتقام ليقمن ليقام لنقم. نهي هذا المعلوم بان تقي ثقيلة. أقيمن أقيمان يقيمن أقيمن أقيم أقيمن أقيمان يقيمن أقيمن أقيمان يقيمنان. النهي أمر هذا المجهول بان تقي ثقيلة. لتقامن لتقامان لتقامن لتقامان لتقامن لتقامن لتقامان لتقامنان. وأمر غائب معلوم بان تقي ثقيلة. ليقيمن ليقيمان ليقيمن ليقيمان ليقيمن لتقيمن لتقيمان ليقيمنان ليقيمن لنقيمن. ومجهول ليقامن ليقامان ليقامن لتقامن لتقامان ليقامنان ليقامن لنقامن. نهي هذا المعلوم نهي هذا المعلوم. لا تقيم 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 لا تقيمن. ومجهول لا تقام لا تقام لا تقام لا تقام لا تقام لا تقامن. النهي غير معلوم. لا يقيم لا يقيم لا يقيم لا تقيم لا تقيم لا يقيم لا يقيم لا نقيم. ومجهول لا يقام لا يقام لا يقام لا تقام لا تقام لا يقام لا يقام لا نقام. النهي هذا المعلوم بأن تقي ثقيلة. لا يقيمن لا تقيمن لا تقيمان لا تقيمن لا تقيمن لا تقيمان لا يقيمنان لا تقيمنان. ومجهول لا تقامن لا تقامان لا تقامن لا تقامن لا تقامن لا تقامنان. نهي غائب معلوم بأن تقي ثقيلة. لا يقيمن لا تقيمن لا تقيمن لا يقيمن لا يقيمن لا تقيمن. ومجهول لا يقامن لا يقامن لا يقامن لا تقامن لا تقامان لا يقامنان لا أقامن لا نقامن. نهي هذا المعلوم بأن تحقيق خفيفة. لا تقيمن لا تقيمن لا تقيمن لا تقيمن لا تقيمن. ومجهول لا تقامن لا تقامن لا تقامن. نهي غير معلوم بأن تحقيق خفيفة. لا يقيمن لا يقيمن لا تقيمن لا أقيمن لا نقيمن. ومجهول لا يقامن لا يقامن لا تقامن لا أقامن لا نقامن. آه اسم اسم ظرف. مقيم مقيمان مقيمات مقيم مقيمان مقيمات. واسم فاعل مقيم مقيمان مقيمون مقيمة مقيمتان مقيمات. اسم مقام. ظرف اسم مفعول. مقام مقام مقامان مقامان مقامون. مقامون مقامة مقامتان مقامات اسم مفعول. استفاد يستفيد على استفاد مصدر سے کوئی ساتھی سنائے. کلیم اللہ. جی صحیح. بسم الله الرحمن الرحيم. استفاد يستفيد استفادا فهو مستفيد، واستفيد يستفاد استفادا فذاك مستفاد.
ما استفاد ما استفيد، لم يستفد لم يستفد، لا يستفيد لا يستفاد، لن يستفيد لن يستفاد، لا يستفيدن لا يستفادن، لا يستفيدن لا يستفادن، آه، لن يستفيد لن يستفاد، لن لا يستفيد يستفيد لن يستفاد. لن يستفيد لن يستفاد، لا يستفيدن لا يستفادن، لا يستفيدن لا يستفادن. الأمر منه استفيد لتستفاد، ليستفيد ليستفاد، استفيدن لتستفادن، ليستفيدن ليستفادن، استفيدن أصل لتستفادن، استدي بابناك، استدي استد الاستفا استفيد لتستفاد، ليستفيد ليستفاد، استفيدن لتستفادن، ليستفيدن ليستفادن، استفيدا لتستفادن، ليستفيدن ليستفادن. والنهي عنه لا تستفد لا تستفد، لا يستفد لا يستفد، لا تستفيدن لا تستفادن، لا يستفيدن لا يستفادن، لا تستفيدن لا تستفادن، لا يستفيدن لا يستفادن. والظرف من اوريه میں دغه تر کړی ہے. مستفاد مستفادان مستفاد مستفادان مستفادات یہ کون سا مشکل؟ مستفادات جی استاذ. في الماضي مستفاد معروف. استفاد استاذ في الماضي سؤال. جی جی ضرور. استفاد استفاد استفادوا استفادت استفادتا استفادن استفدنا. کیا کر رہے استفدنا ہو کلیم اللہ؟ استفدنا استفدت استفدتما استفدتم استفدت استفدتما استفدتن استفدت استفدنا استفد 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 استفدوا استفیدہ. استفدت. جی استاد جی. استفیدہ ذرا توجہ سے پڑھے. استفیدہ استفيد استفیدہ. استفيد استفيد استفيدوا استفيدت استفيدت استفيد استفدنا ادنا. استفدت استفدتما استفدتم استفدت استفدتما استفدتن استفدت استفدنا. يستفيد يستفيد يستفيدان يستفيدون تستفيد تستفيدان يستفيدن تستفيد تستفيدان تستفيدون تستفيدين تستفيدان تستفيدن أستفيد نستفيد استفید و نستفید. أستفيد نستفيد يستفاد يستفادان يستفادون تستفاد تستفادان یستفاد و يستفاد یستفادان. يستفاد يستفادان يستفادون تستفاد تستفادان يستفادن تستفاد تستفادان تستفادون تستفادين تستفادان تستفادن استفاد نستفاد. لم يستفيد لم يستفيد لم يستفيدا لم يستفيدوا لم تستفيد لم تستفيدا لم يستفيدنا لم تستفيد لم تستفيدا لم تستفيدوا لم تستفيدي لم تستفيدا لم تستفيدنا لم أستفيد لم نستفيد. لم يستفد لم يستفادا لم يستفادوا لم تستفد لم تستفادا لم يستفدنا لم تستفد لم تستفادا لم تستفادوا لم تستفادي لم تستفادا لم تستفدنا لم أستفد لم نستفد. لن يستفيد لن يستفيدا لن يستفيدوا لن تستفيد لن تستفيد لن تستفيدا لن لن يستفدنا لن تستفید. لن تستفيد لن يستفيد لن يستفيدا لن لن يستفيدوا یستفید. بھائی لن کیا کر رہے ہو؟ يستفيد بار بار سمجھانا پڑے. جب لن صرف کبیر يستفيد میں صحیح پڑھ لیا تو صرف صغیر میں صحیح پڑھ لیا تو صرف کبیر میں کیوں صحیح نہیں پڑھ سکتے؟ لن يستفيد لن يستفيدا لن يستفيدوا لن تستفيد لن تستفيدا لن يستفيدنا لن تستفيد لن تستفيدا لن تستفيدوا لن تستفيد دي لن تستفيدا لن تستفيدنا لن أستفيد لن نستفيد. لن يستفاد لن يستفادا لن يستفادوا لن تستفاد لن تستفادا لن يستفادنا لن تستفاد لن تستفادا لن تستفادوا لن تستفادي لن تستفادا لن تستفادنا لن أستفاد لن نستفاد. لا يستفيدن لا يستفيدان لا يستفيدن لتستفيدن لتستفيدان لا يستفيدنان لتستفيدن لتستفيدان لتستفيدن لتستفيدن لتستفيدان لتستفيدنان لأستفيدن لنستفيدن.
لا يستفادن لا يستفادان لا يستفادن لا تستفادن لا تستفادان لا يستفادنان لا تستفادن لا تستفادان لا تستفادن لا تستفادن لا تستفادان لا تستفادنان لا استفادن لا نستفادن لا يستفيدن لا يستفيدن لا تستفيدن لا تستفيدن لا تستفيدن لا تستفيدن لا أستفيدن لا نستفيدن لا يستفادن لا يستفادن لا تستفادن لا تستفادن لا تستفادن لا تستفادن لا أستفادن لا نستفادن الأمر منه استفيد استفيدا استفيدوا استفيدي استفيدا استفدنا لتستفاد لتستفادا لتستفادوا لتستفادي لتستفادا لتستفدنا ليستفيد ليستفيدا ليستفيدوا لتستفد لتستفيدا ليستفيدنا ليستفيد لنستفيد ليستفد ليستفادا ليستفادوا لتستفد لتستفادا ليستفدنا ليستفد لنستفد استفيدن استفيدان استفيدن استفيدن استفيدان استفيدنان لتستفادن لتستفادان لتستفادن لتستفادن لتستفادان لتستفادنان ليستفيدن ليستفيدان ليستفيدن لتستفيدن لتستفيدان ليستفيدنان ليستفيدن لنستفيدن ليستفادن ليستفادان ليستفادن لتستفادن لتستفادان ليستفادنان ليستفادن لنستفادن ಪಟ್ಟಿದ್ರಲ್ಲಿ استفيدا استفيد استفيدن لتستفادا لتستفاد لتستفاد ليستفيدا ليستفيد لتستفيدا ليستفيدا لنستفيدا ليستفادا ليستفاد لتستفادا ليستفادا لنستفادا لا تستفيد لا تستفيدا لا تستفيد لا تستفيدي لا تستفيدا لا تستفيدنا لا تستفد لا تستفادا لا لا تستفد لا تستفادا لا تستفاد لا تستفادي لا تستفادا لا تستفادا لا تستدفنا لا يستف لا يستفيد لا يستفيدا لا يستفيدوا لا تستفيد لا تستفيدا لا يستفيدنا لا أستفيد لا نستفيد لا يستفد لا يستفادا لا يستفاد لا تستفد لا تستفادا لا يستدفنا لا أستفد لا لا أس لا أستفد لا نستفد لا تستفيدن لا تستفيدان لا تستفيدن لا تستفيدن لا تستفيدان لا تستفيدنان لا يستفادن لا يستفادان لا يستفادن لا تس استاذ جی میں تھوڑا ڈسٹرب ہو رہا ہوں بچے مجھے تنگ کر رہے ہیں ٹھیک ہے، پورا کر لیں، یہ پورا کر لیں جیسے بھی. لا تستدا لا تس لا تستدا لا لا تست تستفاد. لا تستفادن لا تستفادان لا تستفادن لا تستفادن لا تستفادان لا تستفادن لا تستف لا تستفاد لا تستفاد لا تستفادن لا تستفادن لا تستفادن لا تستفادن لا تستفادان لا تستفادنان. لا تستفادن لا يس لا يس لا أستاذ لا اسم مصدر يستف لا لا يس يستفيد. لا يستفي لا يستفيد لا يستفيد لا يستفيدن لا يستفيدان لا يستفيدن لا تستفيدن لا تستفيدان لا يستفيدنان لا أستفيدن لا نستفيدن لا يستفادن لا يستفادان لا يستفادن لا تستفادن لا تستفادان لا لا يستفادنان لا أستفادن لا نستفادن لا لا يستفادن لا يستفاد لا يستفادن لا يستفادن لا تستفادن لا تستفادن لا تستفادن لا تستفادن لا تستفادن لا تستفادن لا يستفادن لا يستفادن لا تستفادن لا استفادن لا نستفادن لا يستفادن لا يستفادن لا تستفادن لا استفادن لا نستفادن اسم فعل استفاد يستفيد
مستفد اسم فاعل مستفد مستفدان مستفدون مستفدة مستفدتان مستفدات. اسم مفعول مستفد مستفدان مستفدون مستفاد، مستفاد مستفادان. مستفاد مستفادان مستفادون مستفادة مستفادتان مستفادات. جی نعم بابا. ٹھیک ہے. Yes. نعم هنا. یہ اجوف کے ہو گئے ابواب. اس کے بعد آپ حضرات نے مطالعہ کر کے آنا ہے کل کے لیے. جی صحیح. ناقص کا، ناقص کا مطالعہ کر کے آنا ہے آپ حضرات نے. جی استاد جی انشاءاللہ. ہاں تو ناقص کا مطالعہ کر کے آ جائے انشاءاللہ. ناقص کے بعد پھر محموز ہے، پھر لفیف ہے اور مضاف ہے. اس کے بعد پھر انشاءاللہ اختتام تک پہنچ جائے گا.